واش كتخلي ولدك ولا بنتك يتفرجوا في les animes بلا مراقبة؟ تقدر تكون كتفتح ليهم باب خطير وانت ما عارفش. السلام عليكم، انا coach منير. بزاف ديال الناس كيشوفوا les animes بحال وسيلة ديال الترفيه، ولكن الحقيقة اللي ما كيعرفوهاش بعض الاباء هي انها كتحمل رسائل خطيرة وافكار منحرفة كتاثر على شخصية الاطفال والمراهقين. كاين انيمات كتروج لعقائد خارجه على الدين ديالنا، بحال عباده الشياطين وتجسيد الالهة، او حتى افكار بحال التقمص والكارما والبوذيه بطريقة مبالغ فيها. هادشي كيدخل لعقل الطفل بلا ما يحس، وكيولي يشك في معتقداته وكيفقد التوازن الروحي ديالو. وما نساوش ان بعض الانيمات فيهم مشاهد غير لائقة كتشجع على العنف والاباحيه والعلاقات المحرمة والهوية الجنسية المشوشه والجنسيه المثلية وتبادل القبل. وهذا الشيء كيخلق تصادم ما بين القيم اللي كيتربى عليها الطفل في الدار ديالو وما بين القيم اللي كيشوفها في الشاشة. كاين وليدات صغار بداو كيستهزئوا بالدين او كيقلدوا شخصيات كتلعب دور الاله او كيعتبروا الشيطان شخصية بطوليه. ايوا واش كتراقبوا شنو كتفرجوا فيه ولادكم؟ خليوا الراي ديالكم في التعليق وشاركوا مع الناس باش يوعاو.